الصحيبه كتسمعيني، وتبارك الله ما شاء الله الشتاوات خباطه. عرفتي ملي تكون كطيح هكايا خرجي وبقاي واقفة فيها بحوايجك حتى تسرسطي وتمرزرطي، راه مزيانه، كتحيد الثقال، كتحيد العكوسات، كتعطيك الطاقة الايجابية، كتعطيك كل ما هي حاجة زوينة. دابا انا راه ما نقدرش نديرها حيت كيضروني بوقت تربح ال cervicales، وراه درت الماساج وخاصني السخونيه، ولكن المهم لا طاحت غدا ولا بعد غدا انا هي الاولى خاصني نديرها، لان ما نقولكش راه واحد الطاقة السلبية لا اله الا تابعني للغيط، خصو تابعني لهديك، وخصوصا هاد الشتا ديال عيشوره عيشوره. هو المهم راه كنعطيك النصائح، ديري النية وباتي مع الحية وما بقاش في قوة التحرميات، وبطبيعة الحال الصلاة والقران هذاك راه ضروري، ولكن هاد الشيء ديال الطبيعة راه هادي شحال جدودنا راه كانوا كيديروا تبارك الله، كان بالبابل وكانوا ما شاء الله عليهم كيدردكوا، واللي قوات لهتو في الخاويه ما كسبنا الصحة. ايوا المهم ديري برايي وديري بشواري، دوزي الخير. حنا معاك الصحيبه ال explore.